صباح الخير أو مساء الخير حسب ما بتشوفوا حلقة برنامج حواديت إصرار. والنهاردة هنتكلم عن مسلسل كتالوج واللي الجمهور اتفاعل معاه بشكل كبير جدا الفترة الأخيرة فور نزوله. يعني الناس شافت الحلقات كلها ورا بعض من كتر ما المسلسل كان فيه عنصر التشويق عالي، وكمان الشق الإنساني اللي أنا هتكلم عنه آخر الحلقة بعد ما نتكلم عن الشق الفني كان عالي جدا جدا جدا، وعمل تأثير كبير قوي مع الناس خاصة فيما يتعلق بأمور الفقد وإزاي نتعامل مع الفقد. المسلسل من حيث الشق الفني الحقيقة كان فيه أكتر من نقطة قوة. هو طبعا العمل من تأليف أيمن وطار السيناريست المعروف، ومن إخراج وليد الحلفاوي اللي أنا بشكل شخصي بحب جدا أتفرج على شغله. الحقيقة أنا بحب شغل وليد الحلفاوي جدا، ويحسب له فكرة انتقاء دايما فريق العمل بعناية شديدة، ودايما بيختار فريق عمل هايل وشاطر جدا زي كتالوج عمله الأخير. وطبعا تعاونه مع أيمن وطار هنتكلم عنه دلوقتي، فكرة عناصر القوة اللي خلت المشاهد يشوف الحلقات كلها ورا بعض. يعني مثلا عنصر التشويق اللي بيخلي دايما المشاهد متوتر جدا وبيدور على انه يشوف الحلقة اللي بعد الحلقة على طول عشان خاطر يفهم اكتر عن الحدث الاخير او المشهد الاخير اللي بيقفل بيه دايما الحلقات. يعني على سبيل المثال المشهد الحلقة الثانية على ما اتذكر فكرة السر، يعني السيدة اللي كانت بتتكلم عن أمينة وإن في سر معين، والسر ده بينها وبين أمينة ومتعلق بشقة ما هي كانت مأجراها. يعني مش حابة أتكلم في تفاصيل كتير علشان ما بقاش بحرق العمل اللي لسه ما شافوش. ففكرة طول الوقت زرع معلومة بتسبب تشويق للمشاهد، ده كان بيخلي المشاهد يعني يشوف الحلقات بالتتابع. فكرة برضو استخدام الفلاش باك دايما بيكون فيها مشكلة، ويمكن مؤخرا بيبقى فيها بعض المشاكل. يعني في ناس بتستخدمها بشكل مكثف جدا، أو في أوقات يعني مش متوظفة بشكل صحيح. لكن في كتالوج احنا كنا دايما متعودين بنشوف الفلاش باك في أول الحلقة علشان خاطر نفهم أحداث ما قبل الحدث الرئيسي اللي هو حرك الأحداث من أول حلقة بوفاة أمينة. فاحنا بنشوف حياة أمينة كانت عاملة إزاي، وده بيربطنا أكتر بالأحداث اللي موجودة بعد كده بعد الفلاش باك، وبيفهمنا أكتر كمان عن صفات الشخصيات وطباعها ودوافعها في التصرفات، لحد ما بتنتهي أحداث الفلاش باك في الحلقة الأخيرة بالحدث اللي احنا بدأنا بيه المسلسل وهو وفاة أمينة. فكان ده يعني معمول بشكل حلو جدا، وشكل فيه ترتيب رائع، وكان مختصر وما كانش فيه تكثيف لعنصر الفلاش باك بشكل يعني ممل. من ناحية تانية عجبني قوي فكرة في الكتابة، وأكيد دي برضو وجهة نظر المخرج وليد الحلفاوي، فكرة إن احنا نتكلم عن التراث، وإن احنا نربط دايما الولاد بالتراث وبالفوانيس والفوانيس المعدن، وإن احنا نتكلم عن الشق ده، وإن احنا كمان من ناحية تانية جنب الكلام عن التراث إن احنا نتكلم عن فكرة تنمية المواهب عند الأطفال. فيمكن المسلسل زي ما كان فيه عناصر مهمة فنيا، كان بيحمل في طياته شوية رسائل كانت مهمة جدا في التوقيت ده، وده يمكن خلى شريحة كبيرة من الجمهور تحب المسلسل وتتابعه وتعيد تفكير في حاجات كتير جدا مع أولادها. فكان المسلسل يعني فيه إفادة وفيه رسالة بشكل يعني غير مباشر وغير خطابي وسخيف، مناسب جدا للأعمال الفنية. من ناحية تانية على مستوى التمثيل، الحقيقة يمكن أنا بتحمس زيادة شوية للفنانة ريهام عبد الغفور، لأن هي اتطورت كتير جدا جدا في الفترة الأخيرة. ودايما يعني جملة أبناء العاملين اللي بتلاحق الممثلين أبناء الفنانين المشاهير والفنانين الموهوبين جدا زي الفنان أشرف عبد الغفور الله يرحمه، صاحب كمان السمعة الطيبة جدا، بيسبب ضغط كبير ل يعني ابن الفنان اللي فعلا عنده موهبة وحابب إن هو يطور من نفسه. فالحقيقة يعني الدور ده يمكن هي كانت لعبت بعديه، أو من حيث التصوير يمكن أعتقد ده اتصور قبل ظلم المصطبة، لكن احنا كنا شفنا لريهام عبد الغفور ظلم المصطبة
في رمضان اللي فات، ويمكن كان الدور ده أصعب بكتير من دور أمينة، لكن دور أمينة برضو دور لطيف جدا، وهي عملته بشكل ويمكن دي ميزة في الفنانة ريهام عبد الغفور، إنها بتعمل أدوار معينة أنت مش بتشوف حد تاني غيرها في الدور ده. يعني الدور الناعم الرقيق، الإنسانة الحساسة جدا اللي بتاخد بالها من التفاصيل، المريضة لكن بتآزر مريضة تانية في مستشفى، اللي بتاخد بالها من تفاصيل كتير حواليها، الناس اللي هي مرهفة الحس دي. يعني بحس إن هي شخصية مناسبة قوي. مهم جدا نتكلم عن أهم الشخصيات اللي اتعلق بيها الجمهور، زي شخصية أم هاشم وكابتن حنفي. كابتن حنفي الجمهور اتعلق بيه لأن هو شخص معطاء ومضحي وشخص صادق جدا، والجمهور بيتعلق دايما بالشخصيات الحقيقية حتى لو كانت مدب أحيانا. وطبعا كابتن حنفي على الرغم ان هو حنين ومعطاء ومضحي، الا ان هو حاسم جدا وعملي جدا، وتركيبة الشخصية دي بتكون برضو مش سهل تمثيلها ومش سهل أدائها. فأنا من وجهة نظري الشخصية إن يمكن كان أفضل أداء في مسلسل كتالوج للفنان خالد كمال، ودوره كابتن حنفي يمكن برضو من أهم الأدوار اللي لعبها في تاريخه الفني، بالنسبة إن هو معظم الأدوار اللي بيقدمها بتبقى أدوار الشر. هو له أدوار تانية على فكرة ما كانتش شريرة ولا حاجة، وطبعا يعني مش كل الأدوار بتبقى شريرة صرف، يعني بيبقى فيه أدوار تانية مركبة. لكن مثلا دوره في الهوى سلطان ما كانش شخص شرير، لكن كابتن حنفي الدور كانت مساحته أكبر، وكان شخصية بقى فعلا طيبة صرف، فعلق مع الجمهور بشكل مختلف، خاصة إن أداؤه كان مميز جدا في المسلسل، وكان فعلا يعني بيدي لكل مشهد حقه ولكل التفاصيل حقها. يعني مثلا على ذكر التفاصيل، إزاي حنفي بيتحرك، ازاي حنفي بيتحرك في الملعب بقى لما بيكون هو حابب يلعب الكورة مع نفسه على الرغم من معاناته، مش هفسر ايه برضو. ازاي هو طول الوقت بيحاول يداري مشاعر معينة عن الناس اللي حواليه. تفاصيل المشاهد اللي كانت بدون كلام واللي كانت بتعبر عن مشاعر باطنية للشخصية كانت تفاصيل صعبة جدا. والحقيقة الفنان خالد كمال يعني هو بارع جدا في فكرة الاهتمام بتفاصيل الشخصيات، خاصة الشكل الخارجي للشخصية. يعني احنا ممكن نتكلم عن أكتر من 7 شخصيات مثلا في الحلقة، كل واحد فيهم شكل مختلف. يعني لو هنبدأ من حنفي، فحنفي شكله مختلف عن دوره في الهوى سلطان زي ما قلنا، عن دوره في مسلسل رشيد، عن كرم المينا في مسلسل طريقي، كان من الشخصيات اللي شكلها مختلف تماما، عن ربيع الدولي في مسلسل ملوك الجدعنة. ربيع الدولي بقى من أكتر الشخصيات اللي هو يعني اعتقد هو بيتدخل في الشكل ده، مش بس المسؤولين عن المكياج وعن الملابس، يعني هو بيتدخل في التفاصيل دايما. فربيع الدولي كان من الشخصيات اللي ليها فعلا مظهر مختلف جدا ومرعب، ومظهر يعني كان مناسب جدا للشخصية. وقبل بقى ربيع الدولي احنا ممكن نتكلم عن شخصيات تانية برضو كتير. يعني ممكن نتكلم عن شخصيته أول ما بدأ في إبراهيم الأبيض، برضو لو جبنا الصور جنب بعض هنلاقي إن شكله مختلف تماما تماما عن شخصيته في مسلسل الطبال. وبالمناسبة حتى لو يعني المسلسل ده يمكن مش كل الناس كانت بتأدي فيه أداء يعني عالي، لكن هو كان دوره مميز جدا، وكان أداؤه بالمناسبة مميز جدا. في الواقع الفنان خالد كمال أنا بحب جدا في شغله إن هو بيهتم كمان بنوعية مختلفة من الأفلام، ونوعية مختلفة من الأفلام القصيرة كمان. يعني هو له أكتر من فيلم قصير السنة دي، واعتقد كمان من السنه اللي فاتت كان له فيلم في مهرجان القاهره السينمائي بعنوان نهار عابر للمخرجه رشا شاهين، وكان معاه بطله الفيلم ريم حجاب. فهو بيقدم طول الوقت نوعيه مختلفه من الادوار، ونوعيه مختلفه كمان من الافلام، ومهتم بالسينما بشكل حقيقي والسينما المستقله كمان بشكل خاص. فانا كنت سعيده جدا باحتفاء الجمهور بيه وبالدور. اما بقى عن الشق الانساني اللي انا كنت عايزه اتكلم عنه بشكل شخصي، فالحقيقه انا فعلا شايفه ان المسلسل طبطب على كل قلوب الناس اللي لسه متاثره بحاله فقد جديده. يعني انا واحده من الناس، اعتقد ناس كتير جدا من المقربين وغير المقربين، لان انا عملت فيديو قبل كده عن هند عبد السلام صديقتي واختي وحبيبتي.
اللي فقدتها من أكتر من سنتين الله يرحمها، وفي نفس السنة اتوفى أسامة الشاذلي رئيس التحرير، اللي أنا كنت سعيدة جدا إن ربنا رزقني الشغل معاه، وكان صديقي وأخويا وبمثابة أب تاني. وأنا كنت ببقى سعيدة قوي لما دايما يقول بنتي بنتي، كنت ببقى مبسوطة إن أنا كمان حاسة بنفس الشعور تجاهه. ففكرة إن أنا أشوف عمل بيتكلم عن أهمية استمرارية الحياة بعد حالة الفقد، حتى لو هيفضل الحزن في الخلفية، حتى لو هنفضل بنفتكر الناس وبنعيط أوقات، حتى لو هندي الحزن حقه علشان خاطر ما ندخلش في حالة اكتئاب كبيرة، لكن رسالة المسلسل كانت مهمة قوي بالنسبة لي كواحدة لسه متأثرة بحالات فقد أنا وغيري، في فكرة أهمية استمرارية الحياة، وأهمية استمرارية الحب، وأهمية فكرة إن الحب بيبقى حتى بعد رحيل البني آدم، وإن الإنسان فعلا سيرة في الأول وفي الآخر، لأن إحنا كلنا هنا موجودين في رحلة مؤقتة. شكرا جدا لكل صناع العمل، وبالتأكيد أنا ليا برضو ملاحظات على المسلسل، بس أحب أكتبها إن شاء الله في مقال، وأشوفكم الحلقة الجاية، وهستنى رأيكم في الحلقة وفي المقال عن المسلسل.